يومكم سعيد. مزرعة الدم Blood Culture. ماذا يقيس ويقدر؟ في هذا التحليل يتم البحث عن أحد الممرضات البكتيرية أو الفطرية التي أصابت الدم، ويجب أن تعرف أن إصابة الدم سواء البكتيرية أو الفطرية هي حالة خطيرة جدا، لأن هناك احتمال من عدوى جميع أجهزة الجسم الحيوية. كما نستطيع أن نحدد بالضبط نوع الممرض بدقة ومدى استجابته للمضادات الحيوية أو مقاومته لأنواع معينة، وبالتالي جدوى اختيار المضاد الحيوي الفعال، وأيضا سرعة العلاج، وهو المطلوب في هذه الحالات الحرجة، حيث أن أي تأخير بإعطاء مضاد حيوي غير فعال قد يؤدي إلى وضع مهدد للحياة. لذا فإذا شك الطبيب في أنك ربما تكون مصاب بعدوى الدم، فعليك وعلى من حولك أخذ الأمر بمنتهى العناية والاهتمام، وبالذات إذ كنت قد تعرضت لعدوى قريبة أو ربما أحد الجراحات الكبيرة، أو تتناول أدوية مثبطة للمناعة، أو كنت من مرضى السكر أو السرطان وأمراض نقص المناعة. كما يستخدم التحليل للكشف عن التهاب شغاف القلب. كيف يتم الإعداد للتحليل؟ وقف جميع الأدوية التي قد تؤثر على نتائج المزرعة، مثل المضادات الحيوية وبعض الفيتامينات، والتي سيخبرك بها معمل التحليل. ولا يشترط الصيام قبل إجراء التحليل. كيف يتم أخذ العينة؟ يتم أخذ العينة من الوريد كباقي التحاليل، وبنفس الطريقة المعتادة، ولكن بحرص شديد في تطهير الجلد أثناء أخذ العينة، حتى لا يتم خلط أي نوع من الممرضات الموجودة بالجلد مع دم العينة. كما يجب أخذ أكثر من عينة دم من أماكن مختلفة، أي من أوردة مختلفة، وذلك لزيادة الفرصة للحصول على صورة حقيقية للعدوى. وتوضع كل عينة في زجاجات معينة تحتوي على سائل يسمى بروس، وهو سائل مغذي يساعد على نمو هذه الممرضات وتكاثرها إن وجدت. وما هي إجراءات ما بعد التحليل؟ لا توجد إجراءات صارمة بعد أخذ العينات غير تطهير أماكن أخذ العينات. التحاليل والنتائج. إذا جاءت العينة إيجابية فهذا يعني أن الدم مصاب بإحدى الممرضات، سواء كانت بكتيرية أو فطرية، وعندئذ يتم استكمال التحليل فيما يسمى بتحليل الحساسية لمعرفة مدى ملائمة أنواع المضادات الحيوية للقضاء على هذا الممرض، حيث يتم ترتيبها في ملف النتائج ترتيبا تنازليا، بحيث يكون الأكثر فاعلية في المقدمة، ثم يليها الباقي حتى نصل إلى المضادات الحيوية التي ليس لها فاعلية تماما. وكلما استطاع المعمل أن يجري اختبار الحساسية لعدد كبير من أنواع المضادات، كانت النتائج ناجحة في مساعدة الطبيب في اختيار الدواء المناسب. وعلى الأطباء مراعاة إعطاء مضاد حيوي واسع المجال بعد إجراء التحليل مباشرة، وذلك في الفترة ما بين إجراء التحليل وظهور النتائج كخطوة استباقية مؤقتة، لأن ظهور النتائج يحتاج ما بين 48 ساعة إلى 72 ساعة، وهي مدة كافية لتدهور الحالة.